بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله، حبيبي يا الله. طائر الكاسكو من أذكى الطيور الموجودة، وفي معجزة ربنا حطها فيه أنه مقلد الأصوات بشكل كبير. أعطيناك الكوثر، صلي لربك وانحر، مشانئك والأبتر. والله بحبه صراحة، يعني انك تربي ولد صغير ويحكي بجوز الشيء طبيعي جدا، اما تربي طير ويحكي بالوضوح اللي سمعناه قريب للمعجزة صراحة. الله أكبر، استغفر الله، يا الله، إن شاء الله عليك، صلى الله عليك.